عليكم الزوف الاوان. اليوم ندير لكم تحويله المرقه، تحويله ملالين. طلبوها مني بزاف، ان شاء الله تعجبكم طريقتي. عندي هنا في القدرة عندي عدس، هذا كمشه تاع عدس، شللتو bien sûr بالماء، من بعد درتو هنا. عندي جوج مغارف كبار تاع طوماطيش مصبره، بصله مقطعه هكذا صغيرة، عندي حبه بطاطا مقطعه، عندي فلفل عكري، عندي فلفله، شوفوا فلفله خضراء، اذا تحبوا الحار ديروا حارة. عندي حبه طوماطيش، حبه طوماطيش والملح ودعي قبيلي. سيعطيكم يشتنا العدس ثاني بغانا تبدل العدس تخميت لوبيا نيم العيون. اللي ما حباتش تدير العدس نقدروا نديروها بلوبيا تاع اللي عندها العوينة تاع العوينة السوداء، تقدر تديرها. انا درت عدس. donc سيعطيكم يشت العدس، سيعطي بالصلت ثالماس لازم تستبسطوح، تعقيت البطاطا لازم تستبسطوح، في فلفل تكاينه تحلوانت تبتيني وني تحبي القرح يخدم قرحات، يخدم فلفل تاع قرحات تسوى كزام تستبسطوح ذغنيا. تعقيت طوماطيش شوية فلفل زكا سميت غنجاوين طوماطيش بواط الزيت والملح bien sûr الزيت، وتستخدم غير اشوغر parce que تحبولتني غتقلو الزيت، donc وتستخدم غير الزيت هذا هنا وي ثورة تقلو والو. هذا داكشي علاش خدنا السمير غمان، هذا غمان، هذا السمير غمان، هذا شوفوا نديرها الماء هكذا، نخليها في جهة، ما نديرهاش فوق الغاز، لا لا نديرها côté بار. هنا عندي 4 بيضات bien sûr. البيض هنا على حسب افراد العائلة، لكن ثلاث كخان زعما تخدم 4، زعما تخدم 3، comme لا pour 2 personnes زعما تخدم سنات. ساعة 4 ملاليل، خمارة شي طوح الملح، شي طوح la levure chimique، ماشي حولها، شي طوح كذا كيا voilà كنا تربو هكا هكا ترويع كنقني نفوس. هاد الدو غاسكرا السميد، نديرها السميد voilà، نديرها السميد بشوية. شوفوا ندير بالسميد. انا déjà درت المقله فوق الغاز، درت شوية فيها 4 مغارف تاع الزيت. اكله تقليدية روعه، حنا القبايل نحبوها بزاف. كاين تاني العصبان تاع البيض، كاش نهار نديره لكم. ما ديريش الخليط، ما ديريش ثقيل، ما ديريش خفيف، يجي moyen moyen برك. شوفوا الخليط كيفاش جا، ها كي تدير هاك difficilement باش يهبط. وصلت القوام اللي حابين نحبوه. دوكا انا درت المقله، نشوفوه دوكا كيفاش نديرو لها. شوفوا انا درتها في المقله تطيب، خليت الزيت يسخن مليح، درت هذا الخليط شوفوها راهي تطيب بشوية، نخليها تحمر من تحت. شوفوا خليها هكذا تطيب، ومن بعد نقلبها نوليو نشوفوا كيفاش نديروها. انا خليتها طابت من تحت، قلبتها دوكا نخليها طيب تاني. هذا نقلب يقرا حتى دخلوا الباغ داخل المقله، سوقت المنزوع، قلبتي درت التواي، درت التحريك هكا هكا وحده وحده الصنجاو. انا زكواغات غتمثل الصفرشيط الا هو الداخل. مثلا نخلط كما هو مثلا توا داخل شاس خدمة غتكزمه غتكزمه حتى 4. voilà كنا كنا غت اختي سهيلة مكرات في الداخل. كنت تنسحي بارد تزورا انت مليح، تنسحي بيت normal كان مثلا لازم نقسموها هكذا باش تطيب داخل، باش تجي تطيب. voilà نقلبها هكذا، شوفوا باش تطيب من جميع النواحي. voilà انا نكمل هكذا ومن بعد نوليو. البنات راهي طابت هذه المرقه تاعي، ما درتهاش طيبة، بارد في بارد. دوك نديرهم هنا. شوفوا شوفوا ندير وحده قدام الاخرى، نفورمي كي نفورميها هكذا كيما voilà. شوفوا voilà هذا شوية الزيت اللي بقى لي، شوفوا voilà ما نطيشوش، شوية تاع الزيت برك. شوف دوكا نديروها فوق النار. voilà voilà هكذا ندير لها الغطاء، نخليها تطيب. كي تطيب نشوفوها في طبق تقديم. اي الحبول الملالين كيفاش جات المرقه خضرة بنينه. vers la fin درت هكذا قرن تاع فلفل حار. شوفوا كيفاش جاتني هاي المرقه خضرة. شوفوا العدس طاب، شوفوا كيفاش الزبدة داخل، شوفوا كيفاش جاتني روعه. voilà شوفوها هذا ميثوه المرقه ني تعقدنت، هاتا البطاطا نيثوه، الفلفل نيوه، هذا الطماطيش نيوه، هذا العدس نيا. voilà هلا ان شاء الله هاك تعجب la recette نينو. الى اللقاء في الوصفة القادمة ان شاء الله.